السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا المشاهدين حبايبنا المستمعين. طبعا رجعنا لكم من تاني في سؤال جديد من الأسئلة اللي وصلتنا على البريد القناة. طبعا معايا فضيلة الشيخ طه عبد الرؤوف. طبعا بيعودنا دايما بلقاءاته المتجددة، ودايما بسم الله ما شاء الله. يعني الأسئلة بتاعته يعني الشخصيات اللي بتبعت لنا الاسئله بيعجبهم جدا الرد بتاع الشيخ طه عبد الرؤوف، وطبعا بيجدد اللقاء دايما معانا. طبعا عندنا سؤال في الحلقه النهارده. واحد عايز يتجوز على مراته علما بان عنده 4 بنات، وهو عايز يتجوز عشان نفسه في خلفه ولد، ومراته حامل في الخامس، وقال لها لو بنت اعملي حسابك انا هتجوز، هل ده يرضي ربنا؟ يعني في شقطها واحد دايما خلفته دايما بنات وعايز ربنا يرزقه بولد، فيعني ما اعرفش هو اذا كان هو بس بيعترض على امر الله ولا ايه، ما اعرفش، وهو عايز يتجوز واحده تانية. فطبعا معانا فضيله الشيخ وهو اللي هيرد على السؤال. فضلك الله وجزاك الله خير على هذا العمل النبيل، ونسأل الله عز وجل أن يجعله خالصا لوجه الله. اللهم امين. اللهم امين. طبعا السؤال ده ذو شقين. الشق الأول، عايز تتزوج، من يمنعك من الزواج؟ بس مش واجب عليك. الزواج مش واجب عليك، مباح ليك. عشان يفهمني والمستمع يفهمني مظبوط. الزواج ليس بواجب عليك ان انت تتجوز 2 و3 و4 الا اذا كنت تقدر على العدل وعندك الاستطاعة البدنية والاستطاعة المادية. تقدر على العدل. الزواج ليس واجب ولكن مباح. هل انت تقدر على العدل؟ لو تقدر على العدل وفقك الله وزادك الله علما. والاخت كمان اللي بعد تسأل دي تكون مبسوطة لان جت واحدة معك تشارككي في حياة زوجك وتعينك. يعني لما يكون عندي محل وشغال فيه نفر زي ما يكون شغال في 2؟ لا طبعا. لو ما يكون عندي محل وشغال في 2 زي ما يكون شغال في 3؟ لا. شغال في 3 زي ما يكون شغال في 4؟ لا. بس اهم حاجة انت امكانياتك ايه؟ مباح لك وليس ايه؟ وليس واجب عليك. واذا كان عندك نية العدل ما فيش مشكلة. ده حتى رب العزة قال فإن خفتم ألا ايه؟ خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. يعني حتى لو مش قادر على الواحدة الحرة تبقى واحدة ايه؟ ملك يمين عشان يبقى عليكم نص العقوبة. هو ممكن برضه يا شيخ يتجوز تمام والاخت الثانيه اللي اتجوزها برضه يخلف برضه بنات. وممكن ده انا بقول، انا ببين له السؤال ذي شقين في حاجه واحده. الزواج مباح وليس واجب عليه. نعم. وليس واجب عليه. تعالى بقى نخش للحاجه الثانيه. معها 4 بنات منك ورزقك الله ب4 وحامل، وبتقول لو وجدت بنت هتزوج. يعني الحمل هو اللي هيحدد مصير اما ان تتزوج واما ان لا تتزوج. من الذي يوضع؟ من الذي يخلق الخلق في بطن الأم؟ الله. من الذي يصوركم في الأرحام؟ هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. الله. كلمة كن. لا الكاف تسبق النون ولا النون تتأخر عن الكاف. نعم. كن فيكون. كن فيكون. معك 4 بنات زي الامرأة اللي كانت مخلفة بنات وكان زوجها اعتزلها وتزوج واحدة وكانت وقعد بها في مكان ويعدي عليها هي وبناتها ما يعديش عليها. بس كانت حكيمة في المعاملة معه جدا جدا، في يعني معاملة حكيمة. فخلته معدي عليها كده هي وبناتها، فكانت بأسلوب هادئ رقيق. ما لأبا حمزة لا يأتي غضبان ألا نلد البنين، والله ليس ذلك بعيب فينا. وإحنا فينا العيب إيه؟ إن نحن إلا كالأرض لزارعين ننبت ما يخرج فينا، فرق قلبه ورجع إليه. عملته معاملة حلوة. وأنا كان لي صاحب وأنا في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم مصري من القاهرة، قال لي ربنا رزقني بزوجة ربنا بعت لي منها 5 أولاد، فنفسي في بنت. فأقنعت زوجتي وكانت طيبة ومتعلمة ومثقفة معها مؤخر عام. قال لي ايه رايك لو اتزوجت واحده ثانيه عشان ربنا يرزقني ببنت؟ قالت له من الذي يضع البنت ومن الذي يضع الولد؟ انه الله. قال لها مش عارف انا قرات في كتاب ايه وفي الجينات ايه بتلتقي مع ايه. المهم يعني زي ما تقول قاعد يدور على حاجات كده، عايز يقنع نفسه انه يتزوج. اجت الثانيه جابت 5 أولاد تانيين، بقى عندها 10 رجال. وربنا الف بينهم وبين بعض. قال خدت شقتين مقابلين بعض وفتحتهم في بعض. قال والله من حبهم لبعض
كان يسافر لنا واحنا في موسم الحج في شركه دله لنقل الحجاج بتاعت الشيخ صالح كامل رحمه الله عليه، وكان يروح هو في موسم الحج واحنا كنا في شركه دله. قال والله ان لو واحده منهم كانت عيت بالانفلونزا الثانيه تقعد تعيط لما ضرتها الطير من حبهم لبعض. من الذي يملك الامر؟ الذي يملك الامر هو الله، بس حواريه حوار هادي وليس مجادله وكده زي ايه؟ زي ابا حمزه، زي ام حمزه لما قالت لابا حمزه بل ابا حمزه لياتي، حوار وليست مجادله، لان المجادله وردت في القران في ايات 29 ايه، منها 4 مجادله حسنه. زي ايه؟ زي سيدنا ابراهيم، ولما ذهب عن ابراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط، يجادل الملائكه. انتوا ما اكلتوش ليه؟ قالوا له لا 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 كذا، ده احنا رسل ربي ورايحين لقوم لوط عشان نجلب بهم البلد. قال ده فيها لوط، قال له ما تخافش، خلي لوط يطلع هو واهله ونجلب البلد بالظلمه اللي هم يفعلون الفاحشه في قوم لوط. ادي واحده. الحاجه الثانيه قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله. هنا جمعت المجادله مع المحاوره، تجادلك في زوجها وتشتكي والله يسمع تحاوركم. الحاجه الثالثه في الايه الثالثه من 29 ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. والحاجه الرابعه وجادلهم بالتي هي احسن. فيا ريت يكون حوار وليست مجادله، لان الحوار بيكون نتيجته ايجابيه، اما المجادله اغلبيتها بتكون نتيجتها سلبيه. وجزاك الله عنا خير. طيب قبل ما نقفل برضه يا فضيلة الشيخ، يعني الزوج دلوقتي لو يتزوج وهيقدر يعدل بينهم هما الاثنين، الله يعين. طبعا الزوجه هنا ترضى؟ الله يعين ترضى. يا ده بس ده اجت لك اخت ثانيه تحينك على الحياه. لان ده طبعا امر الله سبحانه وتعالى وشرع من الله، يعني الكرامه مش تنجح عليها زي ما بنشوف دايما. يعني ده يمكن اللي تيجي ديت ربنا يبعت منها ولد او بنت او ايا كان تطلع من اسعد السعداء، هي اللي تسعدك وتسعد عيالك في جرتهم كمان. طبعا في نهايه اللقاء بنشكر فضيله الشيخ طه عبد الرؤوف ومنتظرين اسئلتكم على القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.